السلام عليكم، Azul fellawen، bonjour à tous. اليوم on va parler d'un sujet très délicat، حساس بزاف franchement. في 2020 اسبانيا سجلت وصول 41 ألف حراقة، منهم 11200 من جنسية جزائرية حسب القرار Caminando Frontera، جمعية لا تنتمي للحكومة الإسبانية. ونفس الجمعية سجلت 23 فلوكة جو من السواحل الجزائرية إلى السواحل الجزر الباليريا et ألميريا، وللأسف 230 حراقة ماتوا في البحر، وكاين 89 حراقة ما كانش خبر عليهم. وما يثير القلق وفقا للمركز الدولي لتحديد هوية المهاجرين المفقودين في مالاغا CPMD، منظمة Héros del Mar d'Almería أبطال البحر تدعي السلطات الإسبانية أنهم المفقودين ليسوا على أراضيها، واحتمال شديد راهم محبوسين في تونس. بصح هذه المعلومات ليست أكيدة. الجزائر والكثير من البلدان الإفريقية مضت عقود مع إسبانيا باش يرجعوا كاع الحراقة اللي راهم تما في إسبانيا لبلادهم. في ديسمبر 2020 120 حراقة رجعوا من البلاد من ميناء الغزوات. من الحراقة اللي وصلوا إسبانيا دخلوا البلاد تاع إسبانيا ما حكموهمش. كاين بزاف اللي كرهوا حياتهم تما في الإسبان، قالوا بلي واعرة واعرة صعبة بزاف المعيشة هنايا، بغاو يولوا البلاد ويطلبوا من السلطات الجزائرية باش تديهم البلاد باش يرجعوا البلاد. وكاين بزاف اللي جا ندموا كي خموا باش يجيو l'Europe بهذه الطريقة. وكاين 10 من الشباب مغنية داو بوطي فلوكا من الاسبان باش يروحوا يحرقوا للجزائر يوليو لبلادهم حراقة. كاين واحد ال jeune تما هضر وقال حنا درنا مغامرة إلى جهنم. Je demande، نطلب كاع les jeunes، من فضلكم s'il vous plaît ما تروحوش حراقة في البحر، بزاف risqué، نريحو في بلادنا ونخدمو بلادنا. Bon، كاين les jeunes هادو دروك كي ريسكيو حياتهم يترافاس la Méditerranée، ما على بالهمش يوصلوا ولا ما يوصلوش. اللي متاثرين بزاف surtout في الحراقه هادو c'est les parents et les amis، les frères، les proches، باباك ويماك surtout. وكاين بزاف les jeunes ما كانش خبر عليهم، وكاين اللي عندهم سنين، كاين اللي عندهم شهور، كاين اللي عندهم ايامات. وهذا franchement خبر حزين حزين بزاف. وان شاء الله كاع les jeunes هادو اللي ما كانش خبر عليهم نسمعوا خبر مليح ان شاء الله عليهم. وانا نقول message pour les jeunes، اخطيكم الحراقه s'il vous plaît، اخطيكم الحراقه. خموا شويه على والديكم، خموا شويه على la famille تاعكم، les proches تاعكم. اوروبا ماشي جنه، والله العظيم ماشي جنه. كاين نسبه صغيره قليل من الناس يروحوا يوصلوا لاوروبا ويلقاو خدمة ويلقاو سكنة ويلقاو un abri، c'est-à-dire ما يعيشوش برا et tout ça، ما يتمرمدوش ولا. Mais la plupart والله كرهوا حياتهم، ما تقدر دير والو، rien rien. والان زيروها بزاف، surtout يعسوا بزاف même les côtes et tout. حاضروا رواحكم ما تجيوش حراقة s'il vous plaît. Même كي توصل l'Espagne الطريق مازال طويل طويل طويل. Alors خمموا مليح قبل ما تفكروا تركبوا فلوكا باش تجيو لأوروبا. ونتمنى الرسالة هذه توصل كاع الناس، وديروا ألف حساب في راسكم قبل ما تفكروا ديروا هاد الحوايج. Stop الحراقة s'il vous plaît، روحكم غالية. نتمنى الفيديو هذا يكون إيجابي، وما تنسوش الاشتراك في القناة، دعموها القناة هذه باش تكبر، واش ندير المحتوى encore مليح لقدام. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير.